السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد، فيديو غادي نحضر معكم واحد البريوات ديال بيان اللي كيجيو غزالين ومعسلين. كنتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم وتشتركوا مع الحبيب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد ديالي. ودابا خليكم مع مقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. اول حاجة غادي نجيب واحد الاناء اللي غادي نضيف فيه 1.5 كيلو ديال بيان حمرته وطحنته مزيان. ودابا غادي نجيب 4 كيلو ديال الجنجلان اللي حمرته وطحنته حتى هو. دابا غادي نخلطو مع بعضيتو كما كتشوفوا. دابا غادي نجيب شوية ديال المسكه اللي طحنتها مع داك الجنجلان، دقيتها مزيان وضفتها. وغادي نضيف مغروفه صغيرة ديال القرفه، وغادي نضيف 4 ديال المغارف ديال العسل، مغروفه تكون كبيرة. وضفت واحد الزلافه صغيرة ديال السكر كلاصي. ذوبت كاس ديال الزبدة، كاس ديالو ديال العنبه. من بعد ما ضفت الزبدة دابا كنجمع الخليط ديالي مزيان، وغادي نضيف مغروفه صغيرة ديال العقدة ديال اللوز، وغادي نضيف كاس ديال العنبه ديال المزهر. من بعد ما كبيت المزهر كنجمع الخليط ديالي مزيان كما كتشوفوا. كنجمع الخليط ديالي بحال هذا الشكل هذا، القوام ديالو كيكون خفيف. من بعد ما كنجمعو كنخليه شوية حتى كيتشرب معايا، عاد كنبداو به الخدمة. هنا كما كتشوفوا معايا من بعد ما تشرب كيكون هذا هو الشكل ديالو. دابا غادي نمشيو نقطعوا الورقة. من بعد ما غادي نقطع الورقة، غادي نقطع الورقة بحال هذا الشكل هذا، غادي نقطعها تكون صغيرة، الحجم صغير. هنايا من بعد ما ساليت الورقة بالتقطيع صافي، كنجيب دابا ديك الميكه اللي كانت فيها الورقة غادي نخشيها فيها باش الورقة ديالنا ما كتشحتش، كتبقى مزيته. صافي هنايا غادي نبداو بها الخدمة. دابا غادي نجيب واحد الورقة وغادي نعمل فيها واحد الكويره ديال البيان من بعد ما شرب لي مزيان. صافي غادي نلوي معكم كيف ما كتشوفوا. صافي كنلوي بحال هذا الشكل هذا حتى كنساليو الكمية ديالي كاملة. هانتوما معايا. هنا من بعد ما كنلوي كنعمل الماء والطحين وكنخلط مزيان باش كنشد به الورقة ديالي. دابا كنكمل بنفس الطريقة. هنايا من بعد ما ساليت البريوات، كتكون هذه هي الكمية اللي طيحات لي بريوات ديال بيان. دابا غادي نعملهم في واحد الطاوه اللي غادي ندخل للفرن. بالنسبة للبريوات، قلت لكم غادي ندخلهم للفرن، ما غاديش نقليهم باش كيجيو صحيين 100%. هنايا من بعد ما خرجتهم من الفرن، كيجيو محمرين وغزالين ومقرمشين. بالنسبة للعسل، ذوبت العسل وغادي نعسلهم في هذا الشكل هذا، كيجيو معسلين ومقرمشين. هنا من بعد ما عملت لهم العسل، كنرش عليهم الجنجلان. هذا الحبيب ديالي، كنكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كيكون هذا هو الشكل ديال البريوات ديال بيا اللي حضرت معكم اليوم، كيجيو كيحمقوا مقرمشين. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وتشتركوا مع الحبيب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد ديالي. ودابا خليكم مع فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.